مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ وحشتوني قوي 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 قوي، بحبكم بحبكم بحبكم. ربنا يخليكم ليا. عاملين ايه يا جماعه في الجو ده؟ جو ساقعه خالص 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 خالص، مش مستحملين اي حاجه. الجو رصاص، بصوا متكلفتين ولابسين كل حاجه، بصوا تقيله وشالات وطرح وكل حاجه، بصوا وبرده مش مستحملين. طبعا بقى ايه، انا قايمه بالعافيه اعمل اكل، مع ان الاكل ايه، اكل سريع، مش الاكل اللي بالكم فيه طبيخ والكلام من ده، لا. ده انا هحمر بطاطس وعامله كبده وعامله ايه هقول لكم بقى. اللي انا عامله فلفل بطماطم كمان كده جنب الاكل. بصوا محمره اهي البطاطس، مخرطاها ومجهزاها، احطها بس في الطاسه. طلعين الطشطشه بصوا بحطها كلها. وعايزاكم بس ايه تشوفوني، اهم حاجه تشوفوني اهو. بصوا بحط البطاطس كلها اللي انا مخرطاها، وطبعا الفلفل بطماطم عملته وجهزته وخلصته. فاضل ايه؟ فاضل الكبده بقى اعملها اهو. بصوا بس ايه، اجيب معلقه كده وايه، اعمل بس ايه البطاطس كده اهو. بصوا والله العظيم الجو ده عايز ايه؟ عايز محشي، عايز طبيخ يكون بقى ايه، هقول لكم بقى. استنوا بس اعدل لكم التليفون عشان ايه تشوفوني اكتر. طبعا الجو ده عاوز ايه؟ عاوز طبيخ، عاوز قلقاس، عاوز سبانخ، عاوز الاكل بقى السخن ده اللي ايه، اللي يرم العظم كده ويخلي الواحد ما يحسش بالجو الساقع اللي احنا فيه ده. مش قادرين والله العظيم. بصوا يا جماعه، طول ما انا قاعده عماله بعمل ايه، بعمل شاي، اعمل في ينسون، اشرب، حاسه ان انا برضو سقعانه، مش عامل معايا اي حاجه. قلت لا، اقوم بعمل الاكل يمكن ناكله نتدفى شويه، نعمله بقى شاي بعد الاكل كده ونظبطه نفسينا. مش هينفع الا كده، هنعمله ايه؟ جو موت موت موت. بصوا طوبه داخله علينا بقى جديد، يعني مش عايز يمشي قبل ما ايه يظبطنا يعني. الحمد لله هيعدي. ماشي، انا هعمل بقى ايه، هعمل الكبده دلوقتي. هجيب بس حله كده كويسه. بس جبت حله اهي كويسه اهي عشان اعمل فيها الكبده. طبعا هي الكبده بس اللي فاضله، انا زي ما قلت لكم البطاطس على النار، وعملت بقى فلفل بطماطم بقى ما اقولكوش جنب الاكل كده، حاجه بقى ايه، حاجه حلوه يساعد كده جنب الاكل. ماشي، هشطب بس الايه. انا حاسه ان انا مملوحه كده، التليفون مش عدل، حاسه التليفون مش عدل يا جماعه. ايوه كده، ايوه كده عشان تشوفوني. ماشي. انا والله اقول لكم، هو الشتاء حلو وخير، بس حاسه ان انا ببقى في الشتاء تعبانه. بصوا برد بقى، صداع، كحه، كل الحاجات اللي ما تخطرش على بالكم بتجيلك. برضو ايه بقول ايه، يعني برضو بقول الحمد لله، الحمد لله. برضو ايه، يعني هو الشتاء حلوه وخير يعني من عند ربنا. انا بقى بحب الصيف، الصيف حلو بصراحه. يعني الحر بنعالجوه بالمروحه بالتكييف، الدنيا ايه بتبقى بتمشي، لكن السقعه دي ببقى قاعده متكتفه مكاني، مش مستحمله بصراحه. يعني انا عامه بحب الصيف، بحب الصيف قوي. يعني بتعرف تاخد راحتك كده، مفيش سقعه، الواحد يبقى حاطط بطانيتين عليه كده وسقعان برده مفيش فايده، يعمل حاجات سخنه مفيش فايده. عايز بقى ايه، عايز محشي، عايز محشي. بس انا ناويه اجيب بقى محشي ان شاء الله واطلع معاكم بيه برده كده وانا بعمله. قلقاس كده بلحمه برده كده، الدنيا برده تتظبط صح كده. اجيب بس ايه هحط بقى ايه الزيت، هحط زيت. ماشي. يا ماما ما تقومي اعملي لنا الاكل، احنا جعانين، السقعه بتاكل، بتخلي العيال يجوعوا كل شويه. فانا قلت بقى خلاص حرام، جعانين بقى وسقعانين وكمشانين، اقوم كده اشد حيلي واعمل الاكل
عشان خلوهم ياكلوا بقى ايه ويتدفوا. قلت بلاش كسل، مع اني كنت قاعده قدام التلفزيون حاطه البطانيه عليا وقاعده وكسلانه اقوم والله اعمل اكل، بس قلت حرام برضه عيالي فزات كبدي لازم اقوم اعمل لهم الاكل، خلينا اخلص يعني حرام هيقعدوا يتحايلوا علي لحد امتى. وانا بقى ايه ما غيرتش، بصوا يعني قاعده بهدوم البيت الشال ده عليا مش قادره بقى ايه اشيله خالص من على جتتي، حاسه بقى ايه اللي انا ايه يعني مدفيني، حاسه اللي هو بقى مدفيني كده يعني ايه رامم عظمي كده زي ما بيقولوا. بس يعني انا حبيت بس اقول لكم على الدنيا اللي انا فيها يعني، ما فيش حد اقول له الا انتوا حبايبي، بحبكم بحبكم بحبكم. بصوا بقى ده انا جايبه بقى ايه، جايبه الكبده بص اهو، يعني ايه دي الاكله دي انا قلت بقى ايه دي سريعه وايه بسرعه بسرعه تخلص معانا، مش هناخدوا وقت فيها صح كده. بطاطس وفلفل بطماطم، الدنيا بص بقى ايه حلوه قوي وجميله معانا. بص هحط الكبده اهي، بس اسيب اهو كده. سامعين الصوت؟ سامعين الصوت بقى ايه؟ بس عايزه ايه بقى اجيب معلقه كده كبيره كده عشان اعرف اقلب، المعلقه الصغيره مش هتنفع معايا اهو. اقلب بقى الكبده كده بتاعتنا. تعملي ايه اسيل؟ اسيل مبهدله نفسها وعماله تلعبي في السقعه دي، بدل ما تروحي تتدفي روحي تدفي، يلا روحي. اسيبها بقى شويه كده ايه على النار عشان هي جامده قوي ماسكه بصراحه ببعضيها. بصوا ماسكه ببعضيها اهي، فانا ايه عايزه اسيبها بس سنه كده يعني، سنه كده تفك بس. بصوا اطلع بقى العيش، اطلع العيش ثواني يا جماعه وجايه لكم. العيش اهو بقى ايه ماشي، هطلعه بس كده يفك شويه من التلج. كم رغيف كده؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بصوا عشان ايه بدل ما نقوموا ونقعدوا بسخن بقى ايه كده بالزياده. اوعي كده هنا يلا حطي الطبيعه. بصوا الحباش ده بقى بجيبه مع الكبده، حلو قوي
الحباش ده مع الراجل اللي هو اللي انا بجيب منه الكبده، بيحط لي بصراحه اتنين كده معاه. ده توم على توم وفلفل احمر، فلفل احمر وتوم وكمون، وبص البهارات بقى بتاعت الكبده حلوه قوي. يعني بدل ايه ما انا اعمل في البيت اقشر توم والكلام من ده، لا هو بقى ايه بيديهولي جاهز. فانا باخده كده بقى ايه، الكبده بس تاخد وتدي كده شويه وبعدين احطه في الاخر. يلا بقى انا هحطه كده هحط الحباش، هو اسمه حباش. هحط الحباش كده، بص هقصه تروح جايه حطاه معاه اهو كده. وبحط ملح وبحط كمون وبخرط له فلفل اخضر. يعني بصوا بياخد بقى ايه الحق بتاعه كله كده ايه مره واحده. وبصوا الملح اهو، هحط له ملح، احط ملح اهو ماشي، واحط كمون اهو كمون ماشي. هخرط بقى ايه الفلفل الاخضر اهو، بصوا بقى معايا كام قرن كده، كام قرن حلوين كده ماشي. هخرطهم اهو